الفشل الامني ودخلوا الدواعش سواء للموصل او صلاح الدين او الانبار. زين، انا لو اكو نيه، لو شوف اكو مبادره، يقول لك انه انا راح احاسبهم، ولا والله الناس كلها توقف وياه. افتهمت. انه هو حتى اللي كان متسبب جاي نشوفه جاي يزور جبهات القتال، هو بطل. افتهمت قصدك. التأثيرات الإقليمية اللي موجودة على الحكومة العراقية تأجل، سبب رئيسي لتأجيل المحاسبة بالوقت الحاضر. احكي لك اياها. لطالما هو احنا عندنا سياسيين لطالما انا بس دقيقة، انا بس اريد احكي. يلا قل لي قل لي. عندنا سياسيين نعم. سين للدولة الغربية وللشرقية وللشمالية وللجنوبية. فعندنا هذا ولاء لهاي الدول افضل من ولاء اكثر من ولاء العراق. هم 10 يصافون بيناتهم، العراق كل شمالي. نعم. 10 هم السياسيين اللي 10 كتل ذولا، بس يتآخون، ينزعون ثوب الطائفية والحقد والانتماء للغير وغيره، وهاي مو يقولون يتصافون يبقونه، يختلفون يفجرونه. لا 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 لا، هذا شيء حقيقي. احنا نجي نرجع نخلي الله. بس ما اعرف الاخ عنده مداخله؟ بلي، عندنا السؤال اللي سالته الحجي. اي سؤال منهم؟ رئيس الوزراء شنو ايش قال؟ شي حاسب؟ الرؤساء الثلاثه شو تسوي؟ حاسب المتسبب بضياع ثلث العراق. حرامي حاسب نفسه. شفت حرامي حاسب نفسه؟ هم الرؤساء الثلاثه هم الاول البلد في الولع عمرك ترى ما سلم منهم. زين انت مرت عليك بالتاريخ هذا كله حرامي حاسب نفسه؟ خلي يحاسب نفسه ويحاسبون بيوتهم وعوائلهم، وهاي المليارات الضخمه اللي راحت ولدت من الاخير. استاذ مصطفى، هذا البلد باعوه سرقفليه، سامع بالسرقفليه؟ هاي كلمه شعبيه قديمه يقولوها هنا، سرقفليه باع البلد واخذوا مالاتهم اللي قدام وراحن، خلي يحاسب نفسهم، وبعدين الناس سهله مقدوره لها. اكو مداخلات هوايه، باختصار. الشيء اللي اقول لك عليه يعني التاثيرات على رئاسه الوزراء، على رئيس الوزراء. من تاثيرات؟ مصطفى من قبل عالم هوايه، احنا عراقيين مصرف شيء مال الرجال. اول رئيس اول السلطه التنفيذيه، غير هو بيده كل شيء. بيده كل شيء، بيده تأييد من المرجعيه وتأييد من الشعب وتأييد زين. كلها حصلهم. كل اكو ضغوطات خارجيه تصير عليه يا وليدي. ضغوطات خلي تكتر. احنا نعرف هذه الامور كلها زين شنو هي. زين ورحمه من الله، الحمد لله العراق بخير، العراق بخير ان شاء الله، رحمه. نعم مشاهدينا.